فيه لحظات في التاريخ بتغير مصير أمة، ولحظة دخول النبي محمد صلى الله عليه وسلم المدينة كانت واحدة منهم. بس قبل النور ما يوصل كان في شاب سابق الزمان، شاب شق طريقه وسط الظلمة وفتح قلوب ناس للإيمان. شاب مشى لوحده لكنه غير مدينة كاملة. النهاردة هنكمل حكاية مصعب بن عمير، مش بس أول سفير في الإسلام، ده كان الشعلة اللي أنارت الطريق قبل الهجرة. كانت المدينة على موعد مع النور، نور مش زي أي نور، ده النور اللي غير الكون، نور النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لكن قبل ما النبي يوصل كان فيه شاب سبق النور، شاب آمن وهو في مكة وقرر يضحي بحياته المريحة ويخرج يبلغ الرسالة في أرض جديدة. الشاب ده هو مصعب بن عمير. مصعب راح المدينة قبل الهجرة وبدأ من الصفر، مفيش دعم، مفيش فلوس، مفيش أهل، بس كان معاه أغلى حاجة، الإيمان. راح بيت بيت، قعد مع الناس، حكى عن الإسلام وقرأ عليهم القرآن وفهمهم يعني إيه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والنتيجة قلب المدينة تغير، بيوت كتير دخلها الإسلام، قلوب كتير اتفتحت للنور، وكل ده بفضل ربنا ثم إخلاص مصعب. المشهد جه، المدينة كلها مستنية النبي صلى الله عليه وسلم، فيهم اللي أسلم على إيد مصعب وفيهم اللي لسه نفسه يشوفه لأول مرة. ولما دخل النبي صلى الله عليه وسلم المدينة كل العيون دمعت وكل القلوب اتعلقت بيه وكل الألسنة كانت بتقول طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. ومن وسط الناس كان مصعب واقف، وشه منور وعينيه كلها فرحة. ده مش بس نبيه، ده حبيبه اللي علمه كل حاجة. النبي صلى الله عليه وسلم بصله، حضنه وقال له كلمات بسيطة بس فيها كل المعنى: بارك الله فيك يا مصعب، قد نجحت فيما أرسلت له. بعدها مصعب بقى من أعمدة الدولة الجديدة، بيحضر المجالس، بيعلم الناس، بيخدم الصحابة، وبيخلي نفسه دايما في الصفوف الأولى. ومع ده كله كان متواضع جدا، عمرك ما تلاقيه بيقول أنا اللي عملته أو أنا السبب. كان دايما شايف إن ربنا هو اللي وفقه وإنه مجرد عبد بلغ الرسالة. الناس كانت بتحبه مش بس علشان علمه، لا، علشان قلبه كان رقيق، هادي، محترم، بيحب الخير للناس وما يعرفش الكبر. مصعب بن عمير اللي كان أغنى شاب في مكة، واللي لبس الحرير وركب الخيل وأهله كانوا بيعبوه بالعطر كل ما يخرج، بقى النهاردة شاب بسيط، هدومه متواضعة بس قلبه مليان نور وإيمان. وافتكروا دايما اللي بيضحي في سبيل ربنا عمره ما بيخسر. في الحلقة الجاية هنشوف مصعب وهو بيدخل معركة أحد، المعركة اللي هتظهر فيها بطولته الحقيقية، وهتفهم يعني إيه حد يضحي بروحه علشان دينه. فعلوا الجرس واشتركوا في القناة وسيبوا لايك لو بتحبوا النوع ده من القصص، وكتبوا لنا في التعليقات إيه أكتر حاجة أثرت فيكم في قصة مصعب لحد دلوقتي.